الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد. اسمي محمد مسعود. أنا أنتمي إلى ولاية راجستان، وأنا أتعلم في مؤسسة مركز المعارف بتواشي بيبار بولاية راجستان. مؤسستي مؤسسة دينية علمية على مستوى الهند، وهي تقع بتواشي بيبار بولاية راجستان، ويديرها الشيخ نصير الدين القاسمي. وهذا لمن حسن حظنا وسعادتنا أن الشيخ خالد سيف الله الرحماني وهو يشرف على مدرستنا. وأسست مدرستنا قبل عامين في الإغلاق الكامل، وبدأت المسيرة العلمية في الإغلاق الكامل. على الرغم من الإغلاق الكامل أحرزت مدرستنا تقدما ملموسا، وبلغت المراحل التعليمية الصف السابع من العربي في السنة الأولى. وفي العام الأول ضمت المدرسة في كنفها 250 طالبا، وتجمع مدرستنا 15 معلما ذوي مؤهلات علمية وخبرات طويلة. وتحمل مدرستي في طياتها بعض الخصائص التي لا توجد في أي مدرسة أخرى. وأعجبني تعامل المعلمين مع الطلاب خاصة. وتعقد الحفلات الأسبوعية، ولها 3 أقسام: قسم الخطب العربية، قسم الخطب الأردية، والمساجلة الشعرية. ويوم الأربعاء الأساتذة يلقون المحاضرات حول مواضيع شتى، ولا سيما حول العلوم الطبية. وتصدر الورقة الجدارية الشهرية يكتب فيها الطلاب المقالات الأردية والعربية والإنجليزية. وفي مؤسستنا الطلاب يطالعون الكتب العربية والكتب الأردية تحت رعاية الأساتذة. وتركز العناية الخاصة على تعلم اللغة العربية، ولذلك هناك حصة خاصة باسم حديقة اللغة العربية. وفي تلك الحصة نحن نتنزه في تلك الحديقة ونتمتع بالجو العربي الخالص. وبعدما نذهب إلى مدرستنا نحن نحاول أن نقوم بتنفيذ النشاطات والفعاليات التي وجدناها وشاهدناها في هذه الدورة التدريبية تحت رعاية الشيخ نصير الدين القاسمي حفظه الله.